Come down please. هو لازم تبقى في فيدباك، مش هينفع اتكلم انا من ناحيه واحده. لان انتوا اللي هتنفذوا الكلام ده، انا مش محتاج ان اقوله لنفسي، انتوا محتاجين تنفذوه. دكتوره اسمك؟ دكتوره هبه. ايه اللي انت هبه تثبت في التشويس؟ احنا عندنا الاي اللي هي الفا بلوكر وايس انهبيتور واربس، عندنا البي اللي هي بيتا بلوكر، السي كالسيوم شانل بلوكر، عندنا الدي اللي هي دايوريتك وفازو دايليتورز. ساعات كده تحب تلاقي ايه مع ايه جالك في العياده؟ هو ده دكتور؟ هو ده دكتور صح؟ كويس والله كده، يبقى مش هضطر اكمل المحاضره. لا اختار ايه؟ اسكيميك ولا هيموراجيك؟ على اساس قولت لو اسكيميك هتدي ايه وهيموراجيك هتدي ايه؟ رجعت. عايز تقول حاجه؟ كالسيوم شانل بلوكر. كالسيوم شانل بلوكر. دايهيدروبيريدين. املوديبين. دايهيدروبيريدين، املوديبين. تمام. هسألك سؤال محرج. انت جبت الكلام ده منين؟ انا فاكر مفهوم ان هو بيبقى انا فاكره مفهوم. سيرفر فاسلوليتومي. حد عنده آراء ثانية؟ اسمك ايه؟ انا فاكرك يا دكتور. تامر. دكتور تامر. حد عنده آراء ثانية غير دكتور تامر؟ ها؟ ايس الهيربس. قصدك لو هو ماشي على انت هايبرتنسيف ايس انهبيتور اكمل له بيه، لان اغلب الانتي هايبرتنسيف اللي بنكتبه ايس انهبيتور، فجاي لي بيه اكمل بيه. افرضي جاي لك اول مره جاله بريفس ستروك مش عارف ان سببها الضغط، هو مطلوب مش دكتور، وجايب هايبرتنشن وعايزك تظبطيه، وعمره ما خد انتي هايبرتنسيف قبل كده، تديله ايه؟ اي حاجه ما عدا دايوريتك، يعني ما عدا زي الدايوريتك، ما تدوش نيتريلكس، ما تدوش موديوريتك، ده قصد الدكتور. طيب ناس قالت كالسيوم شانل، ناس قالت ايس، ناس قالت موديوريتك. اكيد لو انا استنيت شويه ايوه بيتا بلوكر، واكيد لو استنيت شويه هسمع الفا بلوكر، اكيد استنيت شويه هسمع اربس، اكيد لو سمعت شويه ايه؟ اربس. ايه؟ قلت ايه؟ اي حاجه. يا سلام، اسمك ايه؟ ايه؟ ايه رايكم؟ اي حاجه تنفع فعلا فعلا، ولا جايد لاين اثبت ان اي حاجه ليها اي حاجه فيها خالص. حتى كاس مشان بكره الدكتور معذور، كان في شركات ادويه بتقعد تقول ان كاس مشان بكره هي مش عارفه تشويس وبتاع، طبعا الكلام ده ملوش اي اساس من الصحه. اني انتي هايبرتنسيف ينفع في الاسكيميك ستروك لو كانت كبسط هيستوري يا جماعه. اتفقنا؟ اهو براحه اكتبوا اللي انتوا عايزينه، ولما يجي لي عينين منكم مش هقول في الامتياز ما ترباش مش عارف ايه، لا مش هقول كده ابدا. تبقى ايه هايبرتنسيف طالما ما معهوش معاه ام اي مثلا بكتب له بيتا بلوكر الاول، طالما ما معهوش رينال امبيرمنت اديله السينيتور الاول، طالما ما معهوش مش عارف برونكيال الازمه تكتب له بيتا بلوكر. يعني الكومبيلنج انديكيشنز الاسوشيشن اللي انا بكتب على اساس هايبرتنسيف مش من ضمنها الستروك. النيوزه هنا بقى يا جماعه مش حابين هم النيوزه كده مش كده؟ خليها بطن. خلاص خليها بطن. دي جدول الدراجز مش مطابقين تعرف اسميها ولا دوزز. طيب شايفين السلايد العجيبه دي؟ اول مره اتقال كلمه عربي في البرزنتيشن. الفلوس. اول مره نطرح موضوع الكوست بتاع السترومبوليتيك. يعني انا معايا عيان بقاله ساعتين هيميباريسيس او افيزيا وهديله سترومبوليتيك وانا عارف مكانه، بس انا مش عارف مكانه. بص يا دكتور هتدي امبول ونص مثلا، الفاير ونص، الفاير ونص دول الفاير واحد ب 7000 جنيه. يبقى اذا الكوست هتخش في 14000 جنيه. عارفين لما تيجي تخطب واحده في خلال ساعتين مش قبل مش بعد الساعتين، ولازم ديفيسيت معين، لازم ما يبقاش فانكشن كبير، ولازم مش عارف كذا، ولازم الشركه كذا، ولازم الاثنين فايز ب 14000. دي بقى الخطوات على الاساس. هي دي اهم مشكله في السترومبوليتيك الصراحه، مش الدوز ومش انك تدي ازاي ولا بتاع. فلوس. انا بقول الكلام ده ليه؟ ممكن بعد 20 سنه
نقعد نتكلم عليه ونقعد نضحك هي كانت الفلوس مشكلتهم، ده خلاص بقى زي الميه والهواء زي الMRI. ان شاء الله هتعملوا كده، وانا متاكد ان شاء الله ان في منكم ناس ممكن حتى ما يكملوش في الطب، يكملوا مثلا في شركات الادويه، يكملوا بره، ويقدروا حتى يعملوا لنا طريقه بحيث يخلوا بيها السوبريت دوت افيلابل للناس كلها. لان هي مساله ان شركه الادويه بتحتكر حق انتاج المنتج. من هذا الحق من حقك تختار السعر المناسب ليه. اذا ممكن تلاقوا الدواء مش مستاهل التكلفه دي، بس ده حق الشركه. طب ليه احنا ما بنعملش احنا دواء بريبريشن مصري بسعرها مناسب ليه؟ وده اللي حصل للانترفيرون. قبل حاجه السبعينات كانت شركه روش هي اللي ماسكه الانترفيرون، ما كانش حد يقدر يصرفها. وبعدين لما توصلنا الى تركيبه مصريه مختلفه اصبح لنا حق ان احنا نختار السعر بتاعنا، وبقى الانترفيرون معمم دلوقتي. نفسنا في يوم من الايام السوبريتك يبقى زي الانترفيرون كده. عشان كده انا بقول لكم هذه السعر. اول حاجه اتاكد انها سكين. تاني حاجه تشيك يور واتش، جيت الحق تشيك يور بوكيت اند واتش. تالت حاجه اكسكيوت كونتر انديكيشنز. لو كله كلير بروسيد ان 3 ستيبس. اول حاجه نزل الضغط، شفتوا؟ اول حاجه نزل الضغط عشان ما يسرحش منك. تاني حاجه ادي الدوز غير مكتوبه. تالت حاجه كل شويه شوف الضغط، شوف النيورولوجيكال اكزامينيشن احسن ولا اوحش. 6 خطوات اهي، مفيهاش اي مشاكل. السوبريتك اسهل ما يكون، لكن المشكله دلوقتي في ايه؟ في سعره. يا رب تتحل. دي حاجات سوفيستيكيتد قوي مش مهم ان انتوا توصلوا اليها. ودي كونتر انديكيشنز، يمكن يكون كونتر انديكيشن شويه عشان كده هقولها لكم. انا لخصتها لكم 4 تلاتات. 3 ستروك، لو عايز جالي هيموراجيك ستروك او ستروك اوف انون سورس او ستروك ريسنت يعني من شهر. لو كانت ستروك جت ستروك قبل كده من شهر وبعدين جت ستروك ثانيه كمان بعديها، واخد ثرومبوليتيك ستروك الاولانيه ما ينفعش تدي ثرومبوليتيك ستروك الثانيه لو مسافه بينهم شهر. انما لو مسافه انا قصدي لو جاله 2 ستروك ورا بعض، لو الاولانيه ما كانتش ثرومبولايزد يبقى قدامك براح 6 اشهر. لو جت ستروك بعد 6 اشهر ممكن تدي ثرومبوليتيك. ده ويزن دي 6 مانثس يبقى كونتر انديكيشن. لكن اول ما يكون هيستوري اللي جاله ستروك قبل كده وخد ثرومبولايسيس، معلش انا خايف 6 اشهر ما ايه مش كفايه. طب انا خاصه ايه؟ هيجي لي عنده ستروك وخلاص ماشي هدي ثرومبوليتيك. هساله سؤال، انت جت جلطه زي دي قبل كده؟ هيقول لي اه. هيقول لي جت من امتى؟ هقول لي من كذا. هقول له طب هساله طب انت خدت لها ثرومبوليتيك؟ غالبا الاجابه هتبقى ايه؟ لا، عشان الكوست. صح؟ لو جت له ضغط قبل كده وانا في ايدي اديله ثرومبوليتيك دلوقتي، ما ينفعش اديه لو مسافه بين الاثنين ستروكس شهر. انما هنفترض ان الراجل ويل تو دو وخد ثرومبوليتيك. خطوره الثرومبوليتيك بتاع الجلطه السابقه مش بيمتد لشهر بس، ده بيمتد لغايه 6 اشهر. لو جت ستروك اثناءها ما ينفعش ان انا ادوبها بثرومبوليتيك. فهمتوا الحته ديت؟ خليكم في الموست كومن ان هو اول ستروك جت ستروك قبل كده ما حصلش ثرومبولايسيس، وان عايزتوا الموست كومن اذا كنتوا عايزين الموست كومن اكتر لا هياخد تدريب ولا هياخد فيه. عندنا 3 بليدنج اسيسز، سواء كان الاي ان ار 4 1.7، سواء كان اقل من 43 ساعه حصل له بليدنج، سواء البروسومبل تايم حصل فوق 15 ثانيه، سواء بي تي تي فوق 45، سواء البليدر اقل من 100,000 او اكتف بليدنج او اكتف ميتاسم. 3 تروماتيك لو حصل له حاجات في اللاست 7 دايز هتبان في السلايد الجاي، وحاجات في اللاست 14 دايز. الناس بريسايز جدا، مش اي خبطه، مش اي حادثه عربيه، مش اي حاجه تتاكد بيها وقول مش هياخد ثرومبوليتيك، محددينها بالتفصيل الممل. لو اكونست كان الستروك فوق تلت مساحه المخ الهيمسفير او الضغط كان فوق 180 105. وبعدين هسأل اسئله، لو هي واحده حامل ينفع نديها ثرومبولايسيس؟ ينفع نديها ثرومبولايسيس. العيل مش هيحصل له حاجه والعيل مش هيساعد. طيب هل ممكن نستعمل يوروكاينيز؟ يوروكاينيز ده ب 3000 جنيه، ارخص شويه او ب 2000 يعني، ماشي. بس المشكله اليوروكاينيز لازم تديها عن طريق قسطره وتخش جوه الارض،
يعني السلكتيف كاسيترايزيشن. تكلفه الاصليه دي في حد ذاتها 15000 جنيه. لو العيان فوق 80 سنه نقدر نعمل ثرومبولايسيس؟ لا، ده ريليتيف كونترا انديكيشن، ناس تقول تدي ناس تقول ما تديش، والعيان ما يديش مش غلطان. طب لو العيان عنده 15 سنه نقدر ثرومبولايز؟ مفيش ستاديز قالت اتجربت في السن ده. اذا في السن ده لو ما اديتش محدش هيحاسبه. طب لو انا استعملت اسبرين وهو جه على الاسبرين اقدر ادي ثرومبولايسيس؟ تقدر تدي ثرومبولايسيس. ما اقدرش. تقدر؟ ما اقدرش. تقدر تدي ثرومبولايسيس. انما لو ماريفان لا. لو جه على ماريفان بننسى خلاص، حتى لو اول 3 ساعات كله تمام ما ينفعش. طب ما نستعمل سيتوكاينيز. السيتوكاينيز ده رخيص جدا 500 جنيه وبيتعاطى في العمليات دايما بتاعت القلب، ودي ميزه ده بتوع القلب عننا. لقوا وانا في اول شغلي فكرت ان السيتوكاينيز ده حل رخيص يقدر يجيب وادي 2 فيروس وخلص القصه. لقوا ان 21% من اللي خدوه جاب لهم انترستيبلر هيموريج سيمتوماتيك، و18% جاب لهم اذر سايد. يعني في ناس جالها هيموريج ترانسفورميشن 21% و18% جالهم نسبه جباره. انتوا عارفين نسبه البليدنج اللي بتحصل من التي بي اي اللي هو 7000 مللي كام؟ بوينت مش عارف 5% قصاد 21%. خدتوا بالكم القرارات بتتاخد ازاي؟ بختار اهون الضررين. انا عايزكم توصلوا للكونسيبت ده. لو وصلت للكونسيبت ده هتعرفوا تعيشوا كويس في النبطشيه، هتعرفوا تبقوا دكاتره كويسين. اختاروا اهداف الضررين بس، خدها قاعده. مش هقول لك دول مهار، لا، دول زي ليست مهار. طيب سؤال تاني، بعد الثرومبولايسيس امتى نقدر نرجع له الاسبرين اللي كان ماشي عليه؟ بعد 24 ساعه. دي اسئله كلها ممكن تتسال لو 100 حلقه ليه ما تحصل كده. فانا حبيت احضرها بالطريقه دي عشان ايه؟ طب لو عيان عنده ديسفيزيا بس وبيتمشى وقاعد زي الفل اديله ثرومبولايسيس؟ دكتوره ايه رايك؟ اسمك ايه؟ دعاء. نوع الحين اديله ثرومبولايسيس عشان بس مش عارف يتكلم، مش عارف يفهمني؟ ممكن ادي ثرومبولايسيس على دي بس وريسك بليدنج و لايف ستايل ازاي؟ ايه؟ مذيع يعني؟ ايه رايكم؟ حتى الوقت. طب لو موافق يديله يرفع ايه؟ طب لو موافق ما يديلهوش ان المساله مش مستاهله ان اخاطر يرفع ايه؟ واضح ان في فئه كبيره جدا ما رفعتش ايه. هيدي الاستفتاء تاني خلاص بعد الصلاه. اللي عايز يدي ثرومبولايسيس عين جاي لي بس باجي اساله عن اسمه مش عارف ينطق اسمه يرفع ايده. لا خلاص انت اكدت الستروك. هترفع ايده ولا لا؟ اديله ثرومبولايسيس ولا لا؟ لو هتديله ثرومبولايسيس يرفع ايده؟ طيب سؤال بس لا سؤال مش شرعي. 5 انت ترفع ايدك وتسكت. 7 ده ايه سؤال الحاله دي كام سنه؟ طيب اللي مش موافق يديك ديسفيزيا يرفع ايده. البيشنت كام سنه الاول؟ لا 1 2 3 4 5 لسه في نسبه ناس خايفه مرعوبه. يا جماعه لو كان ابوك وامك او اختك ما انت لازم حبالك خلاص. الدكتور بيقول حسب سنه وبتاع، وهو فاكر انا ما عملتش حساب السؤال ده. انا قلت الديسفيزيا بس، يبقى الجايد لاينز حطت الديسفيزيا بس. ايا كان السن ايا كان الاعتبار لازم تدي ثرومبولايسيس. لان الكواليتي اوف لايف مهمه جدا. البني ادم ايه من غير لغه؟ انتوا عارفين الافيزيا ده معناه ايه؟ ان العربي اللي انت بتتكلموا بيه كانك بتتكلموا بالصيني. بيفكر بالصيني. انتوا فاهمين؟ هتضطر الرد الالف ب ت س اللي اتعلمه وهو صغير لغايه ما بقى عنده 80 سنه. مين هيبقى عنده مخ ولا قلب ولا قلب يقعد يعلمه من اول وجديد؟ فهمتوني؟ Quality of life is more important than the quantity of life. دي من ضمن السيتويشنز اللي بتوريكم حلاوه الطب لما تفكر فيه بالطريقه دي. دي بقى اللي هي حته ايه؟ قلت لكم لو 3 تروما في اخر 3 اشهر، تروما في اخر اسبوعين، تروما في اخر 7 ايام، مش مهم قوي. خلاص انا عملت اكيوت تريتمنت وحددت اهم مشكلتين، اوطي الضغط ولا لا؟ خلاص اتفقنا مش هنوطي الضغط لغايه 220 على كام؟ على 120. وحلينا مشكله الثرومبوليتيك ويا رب تتحل من كمان 20 سنه قدام.
الاسسمنت اللي نص هيبقى معاك نص مع النايم. خدوا السبع ايتمز دول بس. يعني انا عايز لما اعمل له شيت يبقى فيه 7 ايتمز دول كومبليت. ديفينيتيف تريتمنت الحقيقه هديكم مفاجاه، مش هكلمكم كتير في الديفينيتيف تريتمنت. انا هديله لحضرتك وقت لغايه هسأل سؤال دكتوره اسمك انت ما تهربيش. ايوه شيماء. لو كان الحيوان دلوقتي عنده فوكال نيورولوجيكال ديفيسيت، عنده هيمي باريسيس وديسارسي من ساعتين، تعملي ايه؟ قبل ما تيجي تمسك المايك لان ده اهم سؤال هو اللي هيبان عليه كل محاضره النهارده. ولو عندك سوشيال فوبيا مش مهم، هتمسك المايك برضه لان السوشيال فوبيا دي هتحصل لك قدام العيان. فانا عايزك تجيلك دلوقتي قبل ما تجيلك قدام العيان. انا اول حاجه مش واطي الضغط، يعني استنى شويه اعمل اتاكد ان هو في ستروك. اسفي مش عارفه ادي انتي بيوتيك على حسب السيتويشن.